يا حسرة، هذو مش حاوزناهم، شو جاو يديروا؟ تعرفوهم هذو؟ نعرفوهم ايه، هذو اللي يحبوا يحوزونا من الحومه الخطرة اللي فاتت وهم رجعوا. لا ما يحشمش على روحه على بالك. مالا هكذا جلالي مسكين والله ما عنده زهر، دير la retraite تاعو منا تبكش منا، بصح هو واش داه للسبع. انت تعرف عمك الجلالي اللي يبغي الهوايش، surtout سبع كون جاي يهدر كون راه مصاحبو، انت ما تشفاش باللي كانوا مربي ست كلاب بكري، ربيعة حوزتهم له. والراقي واش قال؟ راقي قال لك يبرا ولا ما يبراش، وقال لك خرجوه برا يتنفس ولا خلوه في الدار. اصبر دقيقة دقيقة، تلفت لي عمي علاوه. الله واش قالنا الراقي؟ هذيك هي اللي قلتها، ما راكش بعيد. ايوا واش قالوا لك البلادي العكشه؟ انا قالوا لي السمانه الجاية. ومبروك عليك العكشه، اخبار شباب هذا، بصح ما قلت لناش. انتم كنتوا ذاتين حاجة وقتها انا قلتها لكم. الحمد لله. ها الخدمة هذه شحال تجري موراها، ضربك خاصك مرا وليدي، لازم نزوجوك ونفرحوا بك. اوا مازال برنو، نزيد عامين 3 5 سنين بالك 7 سنين ومن بعد ساهل، ومازالني صغيرة. يا قالوا مازالني صغيرة، انت جاك راه بولادهم ولدي، عم علاوه هضر معاه. لا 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 لا، هذا ما نهضرش معاه، راهو كبير يعرف صلاحه. يا شوفوا شكون جا. يا حسرة، هذو مش حاوزناهم، شو جاو يديروا؟ تعرفوهم هذو؟ نعرفوهم ايه، هذو اللي يحبوا يحوزونا من الحومه الخطرة اللي فاتت وهم رجعوا. لا ما يحشمش على روحه على بالك. استنى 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 استنى.